بعيدا عن الزهر هذه الفراشات تمضي تشق حباب الغياب، بعيدا عن النهر هذا الشراع السماوي يلبس عري الشروق وينزع عنه ثياب الغياب، وتسحب خلقا من الماء ترفو الحديقة مما تمزق في صيفها من ثياب، وأنت تدب بكرسيك الكهل رغم السكون الوقور، تزقزق في قلبك القبرات كأن هنالك شيئا لقد ظل حيا وإن كان مات. تأمل نشاط الشمول وكيف الفراشة أطفت مسافات شمس وأنت بقن دجاج حبست الجهات، تجيء الصغار ويمضون في كرة قد غدت بين أقدامهم من ضجيج الكرات، وحاول كهل بلا كرة أن يضج، فجاء الضجيج حزينا فلم يبق من ثمر الأمس إلا النواه، وعكازتين ومر صغير ما طلقت من عبير وقد شق سرواله الملكي المثقب عما أتت منه كل الحياة، أسرت أذنين لا تسمعان كما ينبغي، جدتي جدتي أين يقضي الصغار حوائجهم، نظرت من نعاس وقالت هواء بكل اللغات، وحين مضى جذلا بين موج البنفسج والياسمين أتى صوتها ضاحكا ولدي أينما تشتهي، وتطاير من شفتيها لعاب السبات، وبين الصغير يغطي رجولته حدقت طفلة في الشمول وقالت له أن زورقها الورقي يحب مياه الضحى فاشتهى أن يكون النهر. كان منذ طفولته يرسم الكلمات ويتركها في المطر ثم يأتي صباحا ويزعم قد نتجت، ربما الكلمات أصول الشجر، واستغاث المجرة يوما بكراسة الرسم ثم محاها، وما كان قط يبالغ حين روى أن يسراه قد ركلت كرة ذات يوم فكان القمر. واستغاث المجرة يوما بكراسة الرسم ثم محاها، وما كان قط يبالغ حين روى أن يسراه قد ركلت كرة ذات يوم فكان القمر، وتعلم منذئذ أن يوسع من قلبه رغم ضيق المساحة بيتا لكل البشر. فهو الآن كهل بنظارتين ولا يعرف المستحيل، ولكن بعض القلوب قصير النظر. Thank you.